هنا شوف من اللي لقيت احمد جيمز ابو الصبيح. اليوم يوم مهم و vlog مهم جدا. لماذا؟ صراحة مو بس لأن أول مرة أصور vlog من شقد 3 سنوات، بس اليوم هم راح انضم الفريق، فقررت اني اجهز جنطة السفر واروح اسافر اليوم، وراح التقي بالشباب ونصور فيديوهات سوية. فيلا خلينا نختم الجواز ونطير. Keep the fasten at the front and pull the وقد وصلنا. وين الشباب؟ وين الشباب؟ اجمي تعال شباب، خل نرحب اجمي. حلقة جديدة. حلقة جديدة. يا حبيبي، خلينا ندور الشباب وين راحوا؟ هنا؟ شوف من اللي لقيت احمد جيمز ابو الصبيح. حي الله الشباب، شلونكم؟ تعال تعال. تعال تعال صدق، ايه. صرنا المتواضع. ها يلا يا الله. بالبداية، بعدين ان شاء الله يصير. يصير عندنا طبعا طبعا. ها شنو هالمكان المريب؟ مكان، تفضل. What، المسبح داخلي دافي. هذا مسبح فريق لجنس المتواضع، طبعا ان شاء الله تحديات هنا، اي خسارة راح توقعنا. اليوم. يلا، لا مو هسه، مو هسه شباب، مو هسه، مو هسه، خذوني بعد جولة، ايش موجود هنا انا؟ نهاية العالم. Oh my God، شوفوا من لقيت! لقيت كرتونة متحركة يا شباب، يا ابو الكراتين يا what، شعور كلش غريب. كرتون شباب، هاي الماينكرافت سويناها بالواقع. نكمل جولتنا، اكو هنا حديقة كلش واسعة اللي هي هاي اللي هنا. هنا فجأة تلاقي لك اتش قاعد بكرسي، اكو مرجيحة، اكو العاب. وهسه خلي نفوت جوا القصر. Oh my، تلاقي صمون، هذا مطبخ القصر المتواضع. تفوت هنا تلاقي بقية الغرف والاشياء اللطيفة، راح اصوركم بعد اكيد في وقت لاحق. شوفوا الشباب وين راحوا، شنو هالمكان؟ اوه، عندنا قعدة عربية، wow. هلا هلا. بلاوي والبلاوي. نخلص من هذا الجهاز. ها خلينا نعيدها، ايه هنا. يلا. شوي تعال. ها نلعب. ها شباب، هذا شو موجود هنا؟ اي، عندك هذا مكان المشاوي، طبعا هنا عندك تنور اذا تحب تسوي لك خبز، اشياء كلها هنا. عندك هنا مالتنا الكبابجي. تعال بعد. كبابجي. كبابجي. تحرقها. شوف شوف باع الخبرة عمي باو. احتراف. هلا. ايش قد شيش لك؟ قاعد شو مصطفى؟ انا شغلك ها. هوا مشوي. ايش قد شيش لك؟ انا شيش يمي يمي. لا مو انا. انا شيشين شيشين على قد هوا نفسه. مشوي شباب جوا هسه. يا حي الله بالصوف، ارعب اسال الف ابو الروض. اخذنا جولة بكل شيء، بس غرفتي وين؟ غرفتك انت؟ اللي راح اصور بيها. شوف انت حاليا قاعد بالموقع العقد. تعال. لا لا افق، لا لا افق، حاليا ما انت غرفة. هاي غرفتي؟ اي، تعال خلينا نعمل مصطفى، تعال. الفايز. خلينا نشوف غرفتي اول. يلا اللي قبل يفوز. اوه، هذا الثاني. بعدها طفيت كاميرتي وبدينا بتصوير مقاطع ال legend الاسطورية. للاسف ما راح اقدر اراويكم خلف الكواليس الان، لكن ان شاء الله راح تنزل المقاطع كاملة بقناه legend على اليوتيوب، الرابط راح تلاقونه جوا بالوصف. لكن اللي اقدر اراوي لكم هو مقطع راح ينزل بقناتي بنصف شهر رمضان، ففعل الجرس واستمتعوا بالشيء اللي راح تشاهدونه. السلام عليكم واهلا بكم في فيديو جديد والحلقة الموسمية اللي لازم كل ما نلتقي انا وهذا الشاب اللطيف نصورها. جاهز. ارنولد شوارزنيجر. هاي هاي هاي. يابا شنو الصعوبة؟ الله اكبر، الله اكبر عليك، شنو الصعوبة؟ شنو الصعوبة؟ اعاقبك اعاقبك. يصدق؟ اي. قهرت عليه والله. والله خطيه. شكله راح يعطيني كلمة. والله خطيه، دمرته، والله دمرته خطيه. تريد الصدق؟ اي. تونست وابدا ما انقهرت عليه. ويلي. يلا بعد وراك واحدة. بعد جيبوه يا حبيبي. سلار، كلمتك الاخيرة سلار. كنت تعرف انك سوف تموت. وبعد 20 ساعة من أخير مرة شفتوني بيها كانت مليئة بالفيديوهات والتصوير واللعب والتحشيش وقلة النوم. اجى الوقت انه نختم vlog نا لهذا اليوم. ان شاء الله تونسون بالمحتوى شباب. ترقبوا المحتوى القادم اللي راح ينزل بقنواتنا والقناة الجماعية، قناة Legend. منايمين تعبانين، ابو الروض، احمد Games، كارتونة، ابو Games. علاوي. من البارحة علاوي. نصور من البارحة الفجر وهسه الفجر يعني. هسه الفجر، شوف السماء، شوف الدنيا، شوف شعور غريب. شباب، شكرا على المشاهدة. ما حد عنده اضافة؟ لا، ما عندي، ما عندي. ما حد عنده، ما حد عنده اضافة. يلا قول. قناة ابو Games بالوصف. مع السلامة. Make you feel like you could never leave. Do the same, we can't go back. This is all we need. Follow me to make believe and make your dreams come true. This night means forever, and so does me and you. We say we love, we say we love. We gave it all, we gave it all. We say we love, we say we love. But we were just interesting until something better came along. Fall in love and tear it down as soon as we wake up. Promise you the world tonight, I show you what I've got. Your body speaks my language and you read me like a book. This night means forever and so.